كل عام ونحن بخير، كل عام ونحن عم نعيش بكرامتنا، كل عام ونحن عم نعيش بلا خوف، كل عام ونحن عم نعبر عن رأينا بحرية. كانت الكلفة كبيرة وكبيرة كتير لخلصنا من بيت الأسد، عصابة الأسد، ولسه في بعض التكاليف عم تندفع ورح تندفع. عزائي لكل السوريين اللي استشهدوا ظلما وجورا. فاتورة دم كبيرة تقدمت للأسف. تذكروا نحن مالنا كاملين ولا رح نكون كاملين. حنحاول انه نوصل من خلال انه نحن نبذل جهدنا ومعرفتنا وطاقاتنا كلياتها لنكون فعلا نستحق الأفضل. خلونا نتخيل بكرة لسوريا الحضارة، سوريا متحضرة اجتماعيا وثقافيا وسياسيا واقتصاديا. خلونا نبنيها مع بعض بمحبة وإيمان وثقة إنه الأيام الجاية أحلى. شعوري صدقوني ما بينوصف بالسعادة بهالأيام التاريخية اللي عم نمر فيها. مشاعر كلها فخر وعزة وقوة وكرامة. كل عام ونحن كلنا بخير. هلأ بلشنا نصير بخير.